سلام، معكم بيسان، راما، رنيم. أصدقاء أهلا فيكم بفيديو جديد. قربي شوي. حبايبي اليوم اجى الوقت الانتقام، تمام؟ اجى وقت اني انتقم من هدول التنتين لانه عن جد هن يعني تحكموا بحياتي من دون ولا شيء، فهلا حيجي دورهم. خلوني اكل بهادل وضرب يا حرام، وهن يا حرام. هلا بتصيري انت يا حرام. مش بدك تساوي انت لحالك، نحن كلنا اثنين عليك. ماشي ماشي ماشي، okay حبايبي قربنا ل 3 مليون. 3 مليون، شو ردة فعلكم إذا وصلت 3 مليون؟ حنعمل حفلة كثير حلوة عن جد، حاعمل حفلة 3 مليون، كثير متحمسة. لا تدققوا عشان عم يطير بس okay. المهم حبايبي قناة راما حتكون تحت الوصف، وقناة رنين كمان تحت الوصف، الكل يروح يشترك بقنواتهم يفجر امهم. No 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 no. هلا حنعمل تحكم بالحياة. okay okay، تحكم ليوم كامل. لا شو بالحياة يعني، لو بالحياة كنت كيفت انا. المهم اول شغلة بتروحوا على محل اكل، اي محل اكل، بتطلبوا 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 بتطلبوا، بعدين ما بتدفعوا بتهربوا. لا ولو هي فيها شلطة شغلة. والله ما دخلني. والله لك يعني نحن قلنا لك هيك شو تعملي؟ okay انت صح اكلت. لا ما لا انا اكلت كيف من حدا غريب يعني، كمان نفس الشيء تبهدلت، فلهيك انتم بتتبهدلوا مثل ما بهدلتوني. يلا يلا نلاقي محل بالاول. ايه حنلاقي محل، حنلاقي في كثير محلات اكل هون. okay حبايبي طبعا لقينا محل هيك قدامنا. okay يلا تفضلي. نايم لا والله يلا روحي. Einmal Halloumi und zweimal Cola. اطلبوا اثنين عيران كمان. اطلبوا سندويشتين extra. لا اصلا وين تروح بالاكل كله يعني؟ Danke. Abracadabra، تضيش بين ايديك. Wie viel? Danke schön. يا يا الله يا وين وين؟ يا سرقنا اكل ما بصير والله. يلا بكره حنروح نجيب له مصاري. يا ايش حبيت مصاري؟ خلص حروح اعطيه مصاري. لا تعالي ما اتفقنا على هيك. بس هربنا هربنا والله. ما بصير، تعي وليه؟ ما بصير هلو حرام. بالله شو استفدنا من الحكم تبعك؟ يلا امشي، بتضلي هيك. يلا يلا امشي. قمنا ناكل رحنا قلنا في طاولة. عن جد تاكل يعني هي خلص. أنا ما باكل. قالت سرقت وسرقت، ليش ما اكل؟ أنا ما باكل هيك شيء. يلا يا ما يشتكي علينا للشرطة، بس باين انتو زلمة درويش ما بيشتكي. لا حبيبتي بيشتكي. بس نحن حيوانات والله. شو ما طيب ماشي بكره، يلا بكره اليوم تحكم، انا بتحكم، ما في تدفعي له، بكره اعملي بدك اياه. يلا خلينا نشوف الحكم الثاني. كأنه مشينا بعد. حبايبي هلا سكر المحل وهلا يا ما كنا نسترجي لانه هي يعني كان حيبهدلنا نظامي مرة. حبايبي والحكم الثاني بعد ما اكلنا وعبينا الكرش على حساب راما، بكره حتدفع له للزلمه. المهم حبايبي الحكم الثاني بتعرفي شو بترقصوا؟ لا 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 عالم كثير هيك، في عالم. Nein nein ما بدي، ما هون راما رنيم. يلا احط لكم انا غنية من عندي تكرموا. بدكم غنية؟ اي غنية بدكم؟ اي غنية؟ هي تبع ديجا ميجا نيكا. Nein مان. يلا حطي تبعت نيجا نيجا نيجا. يلا يلا. ما في غنية ما بتصير. ايه نيجا وين هي تبعت النيجا؟ حطينا اياها يلا. طب انا بحط يلا. X X. حبايبي شوفوا شوفوا يا حرام، شوفوا قديش في عالم. Oopsie يلا. كلهم بيعرفون طبعا، فالله يعينكم. والله بدك ترقصي غصبا عنك حبيبتي. اقنعني بالقناع بقتنع. ترقصي رقص حلو، بكره بعمل فيديو تاني بتنتقموا مني. اقنعتك بالقناعه؟ بتعرفي شو الفيديو الثاني يا جماعة؟ وصلوا هذا الفيديو ل 200,000 like ونتحكم بحياة بيسان ليوم كامل وبناخذ قناتها ليوم كامل. بدنا نمحي شو بدنا نخلي. ايه خلص. هيك قصص. اذا هيك بنرقص خلص. okay ان شاء الله ان شاء الله. يلا ارقصوا ارقصوا. يلا. وصل 200,000. هاي اذا وصل 200,000 like يعني. okay. تحمست كثير كان. يلا اي. يلا هون بالنص يلا. 1 2 3 يلا. دوق انت كمان، انت كمان. لا لا صدمتني بعدها كثير. يلا. اي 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 اي. شو الحركة؟ هيك. ايه ايه فضايح. يلا ايه كفو. ايوه ايه خلطي خلطي لبن. يلا يلا بعد لسه ما صار لكم 10 ثواني. هيك زبطت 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 مو؟ ايه زبطت. ايه ايه نيجا عم يرقصوا يا جماعة. هي فيك، هي لا نيجا ولا بطل. ايوه عملوا هاي اللي هيك. okay حبايبي، والتحدي الثالث هو انه لازم يروح على شيشة بار. اوف خلص. وطبعا انتم بتعرفوا الشيشة بار لازم تكون فوق ال 18، لهيك حيفوتوا على الشيشة بار. يا اي طبعا حقلعك يعني اكيد. لا ما تبع 16. 9 بدنا نروح على الاصلية تبع ال 18. بتفوتوا بتقولوا لهم انه انتم عمركم 18، بتضحكوا عليه. ايه بدك تفوتي معنا حبيبتي. okay بعدين بتفوتوا وبتصيروا تطلبوا شيشة. okay ايه وانت بدك تصوري بدك تفوتي معنا. وبركي خلونا. شو بركي خلونا؟ خلونا اذا خلونا نضل okay. بس اذا قلعوكم das ist nicht mein Problem، okay؟ ايه اذا خلونا نضل شو نعمل؟ ضلوا. لا نطلع نطلع بس. ايه بس انا متاكدة انه حيتقلعوا لانه الشيشة اللي انا موديتهم عليها ما مستحيل يفوتوا تحت. حبيبتي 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 بركي فوتوا. ما بنشوف بنشوف انتو حظكم. شوفي يا بيسان، شوفي يا بيسان. حطوا like، اشتركوا بالقناة ويلا خلينا وصلوا ال 200,000 like عشان نعمل هيك. ان شاء الله يا رب تاكلوا بهدلة يا رب. بتوصلوا الفيديو ل 200,000 like حاخذ قناة بيسان يوم كامل. الله اعلم الفيديوهات رح تسمعها، الكليبات، الاغاني شلون رح تنزل مثلا. يمكن يعني يصوروا لي فيديو هبل وينزلوه على قناتي. وصلوا ل 200,000، وصلوا اذا وصلوا 200,000 okay. وصلوا لي قناتي لل 100,000. وصلوا قناتنا ل 100,000. انا كمان. مو حبايبي let's go. ان شاء الله يا رب تتقلعوا. تتعلموا. بس المهم تتقلعوا. لا ما حفوت معكم. لا حتفوتي بدك تصوري. حفوت ما حصور من برا، انتوا خليكم. لا بركي فتنا برا حدا نحن بناخذ الكاميرا. Yes okay حبايبي وصلنا على الشيشة. ما بعرف بعرف عتمة شوي بس انه okay. حيقلعونا ليش؟ والله خايفة يقلعونا. انا اذا حدا بيحاكيني كلمة غلط بعصب بقى، اذا هذا بدي اقلع. ورجعنا الاجواء هون كيف؟ انتي طب حسبتي الكاميرا بشي قلنا؟ طب تعي تعي هيك انه وقفي هيك. نعم نعم انا كمان خلص انا لك هيك حيبين انه حنصور. Okay صوري صوري. Hi. Hallo. Wie alt seid ihr? Ich bin 17. Ich bin 16. Ich auch. Geht leider nicht. Es ist 18. Echt? Warum? Leider. Das ist gesetzlich ist so. Können wir nicht nur heute bleiben? Nee. Leider, tut mir leid. Nur bis 18. Nur ab 18. Ab 18, also sorry. Aber warum? Also, wir sind so von einer langen Stadt gekommen bis hier und damit wir so in der Stadt sitzen. Tut mir leid, Mädels, das hat mit mir nichts zu tun. Das ist einfach die Regel so. Das geht leider nicht. Ja, wir sitzen nur halt. Wir machen nichts. Keine Chance, Mädels. Tut mir leid, wirklich. Ihr müsst alle raus. Nein. Ihr müsst raus, bitte. قلعونا قلعونا. Okay حبايبي، طبعا تقلعنا بسببك وانزتينا برا وعملنا انه يعني انه انتقام، وصلوا الفيديو ل 200,000 like وتشوفوا الانتقام. انا وعدتكم انه حاخذ لقناتها و so الله اعلم شو حبايبي يا حرام يا حرام شلون تقلعوا. شوفي يا بيسان. حبيبتي انت كنتي معنا يعني. كنت معكم بس انا ما ناقشت معه، انتم ناقشتوا بس انا سكت. لانه انت اللي عم تصوري بدون ما يحس الزلمه، ما يحس بده يقلعك يعلق. يا بتعرفوا اذا لو حس اني عم صور بده يلعن ويكسر كل الشيشه علينا. Okay حبايبي، ولهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. حطوا like، وصلوا 200,000، خلينا اشتركوا بقنواتهم ليك تحت، حتى قناة حنان ليك تحت. ورقصنا بالشارع مثل ورقصوا بالشارع. على اساس يعني كثير واثقة من حالها، كثير واثقة من حالها انه حيوصل 200,000. حيوصل. المهم حبايبي. حيوصل حيوصل حيوصل. طيب المهم حبايبي حطوا like، اشتركوا بالقناة. حبايبي قررنا انا وراما انه نعمل تحدي، واللي هو اذا وصلت قناتها 100,000 مشترك باسرع وقت حتشتري لي make up ب 500 يورو. فعن جد عرض كثير حلو. ما فيني لكم ما توصلوني، ما فيني لكم وصلوني. حبايبي وصلوها لك تحت، ليك رابط قناتها تحت، وصلوها ل 100,000 باقرب وقت. اذا ما وصلت، اذا ما وصلت، اذا ما وصلت نعمل التحدي بالعكس. مبلا بتشتري انت ب 500 يورو اغراض. حبايبي انتم متابعيني استنوا كم من هون من هون لجمعه، اذا ما وصلت انت بتشتري لي، اذا وصلت انا بشتري لك. Okay حبايبي انتم متابعيني بتبيضوا لي وشي. الكل يدخل على الوصف ويشترك بقناتي يوصلها هيك، فجروا لها قناتها، خليها تعرف مين انتم، خليها هيك تقول oh wow wow. تمام، حطوا like لهذا الفيديو وانشروا هاشتاج توصيل بيسان 3 مليون مشترك. I love you all. بس نوصل 3 مليون توصل بيسان حنعمل احلى حفله. Yes، فرح تكونوا انتم كمان معنا اللي بالمانيا، فبحبكم كلياتكم. Bye.